13 لليوم ما كانش رمضان فوتو بلا ما درت فيه كيكة ديسباسيتو، تجي مشربه ومشكلطه، اللي ياكل منها يدوموندي زيادة. هاد الوصفة راح تندمي اذا راتتيها. شوفي، في bol كسري زوج حبات بيض مع كاس غير ربع سكر، زيدي وحده yaourt nature ونص كاس زيت و la vanille ومغرف كبيرة كاكاو، وخلطي 3 دقائق بال bras mixeur. ومن بعد زيدي ربع كاس قهوة سخونه، خلطي وزيدي كاس فرينه مع ربع مغرف صغيرة بيكربونات وكيس خميره الحلويات. وهنا حركي غير بال fouet حتى يتجانس الخليط، وفرغيها في البلاطو اللي يكون شوية صغير، وطيبيها على 180 درجه مده نص ساعة. للكريمه راح نخلط 100 غرام من la poudre de chantilly، انا درت لي بذوق الكاكاو، وزدت لها نص كاس ما بارد. طلعتها ورحت ذوبت 100 غرام من les pistoles تاع pâtisserie اللي بذوق البندق، رايحين يذوبوا في رمشه عين ويزيدوا بنه في la crème. شوفوا، ذوبوها وكي تبرد شوية زيدوها على la crème وخلطوا. وهنايا الكيك كان طاب، راح نقلبه ونعاود نرجعه في ال moule ونضغط عليه شوية باش يهبط، ونشربه بنص كاس قهوه. ولازم تخليوه يبرد مليح قبل ما تفرغوا la crème باش ما تذوبش. فرغتها، سويتها، وجيت ندير la ganache اللي فيها 100 غرام من pâtisserie مع 100 غرام من la crème fraîche سخونه، ونروح نفرغو كامل على الكيكه تاعي، نمشيه ونزين بشوية pistache اللي كنت رحيتو مع شوية fraises. كيما شفتوا، انا ما نديرش هذاك الزيكزاك تاع الملفين، نحب نزينها كيما هكا. وما بقى لي غير نقطعها ونقدمها، وصراحة تجي طرية تذوب في الفم، معمره بالشوكولا. لازم تجربوها في رمضان للسهره. وهذا ما كان.